قبل ما نبدأ الفيديو حابب أقولك إن التليفون ده ما ينفعش اتنين يختلفوا عليه. التليفون بيصور بطريقة احترافية فوق الوصف، سواء بورتريه أو عادي. الصور اللي انت بجد تقدر تنزلها بدون أي إيديت أو تعديل. تصميم وخامات التليفون رائدة، شاشة أوليد بتصميم 7.6 إنش مع فريش ريت 120 هرتز ومعالج سناب دراجون 8 اس جين 3. بطارية 5200 ملي أمبير في جسم فلات جدا وجذاب للعين. مش كده وبس، لا بل كمان جاي معاها الشاحن بقوة 100 واط واللي بيكون موجود في العلبة ومش تضطر تشتريه من بره. وده التليفون العظيم اونر 200 برو او تقدر تسميه الفلاج شيب كيلر. بص من الاخر الموبايل ده فيه حاجات كتيرة من اي فلاج شيب انت تتخيلها. خليني مطولش عليك ونبدأ بالكاميرات. اول حاجة التليفون بيجي بثلاث كاميرات، الاولى 50 ميجا بكسل وبتدعم معاك الاو اي اس وهو منع الاهتزاز البصري. الكاميرا الثانية واللي بتكون كاميرا تيلي فوتو بدقة 50 ميجا بكسل وبرضه فيها منع اهتزاز بصري وبتعمل معاك لحد 2.5 اوبتيكال زوم. والاخيرة كاميرا الترا وايد وماكرو في نفس الوقت واللي بتكون 12 ميجا بكسل. اما بقى بالنسبة لكاميرا السيلفي بتكون 50 ميجا بكسل. اونر هنا اتعاملت مع شركة اسمها هاركور واللي شهيرة بتصوير ناس مشهورة بلوك معين. المهم انك لما تجيب وضع البورتريه هيجيلك 3 لوكات واللي بتكون اللوكات الخاصة بهاركور. التصوير بال2.5 اوبتيكال بيدي تفاصيل بجد مرعبة وصعب تاخدها من اي تليفون تاني. بالنسبة بقى لتصوير الفيديو فدي احسن كاميرا تديك تصوير فيديوهات في الفئة المتوسطة حاليا. بتصور معاك فيديوهات 4K 60 فريم في الثانية. فعندك مثلا تليفون زي الاس 22 الترا بيصور فيديو 4K لكن 24 فريم بس في الثانية. يعني انا مش فاهم في ايه بجد والله في التليفون ده غير طبعا الاي اي اللي بيخليك تقدر تاخد تشبع الوان احسن. ومش كده وبس، بل انك ممكن تشيل حاجة وتغيرها بحاجة تانية. وغير تصوير السيلفي ال 4K من الكاميرا الاساسية ومدى التفاصيل اللي التليفون الجبار ده بيقدمها بالكاميرا الامامية. فمن الاخر انت متقدرش تقول عن الجهاز ده ان هو فئة متوسطة، بل هو فئة متوسطة عليا. خليني اكلمك بعد كده عن التصميم. اول حاجة لما تطلع التليفون من العلبة هتلاقي التليفون جاي لك بسكرينة وجراب وشاحن صاروخ، هكلمك عنه كمان شوية. اول ما تقلب التليفون هتشوف روعة التصميم وشياكة الجهاز في الظهر وجمال حباية اللوز اللي في الجنب واللي هي الكاميرات مع النقاشات الخلفية اللي عليها في الظهر وانعكاسات جميلة جدا. ده غير الكيرف اللي في الشاشة والظهر واللي بيكونوا ماسكين في الفريم بشكل مريح للعين. بس للاسف الفريم هنا من البلاستيك فده ممكن يعرض التليفون لسنة من الضعف. وغير انه فلات تماما، في حاجة بسيطة بس ان التليفون مش جاي عليه طبقة حماية بشكل اوفيشال، فانت ما تقدرش تحدد مدى صلابة التليفون ومقاومته للخبطات والوقعات الغير ارادية. هي بصراحة حاجة تزعل، وده لان في تليفونات كتيرة في نفس الفئة السعرية دي بتديك فيكتس وفيكتس 2 او جوريلا جلاس دي اكس. التليفون بيجي مضاد للمية والاتربة بتقييم IP65، بمعنى انه محمي ضد رشات المية ولكن مش ضد المية بشكل كامل، هي الرشات بتاعته بس. في حاجات كتيرة جميلة في التليفون ده زي الاي ار سنسور اللي بيخليك تتحكم في الاجهزة المنزلية. خليني اكلمك عن اجمل ما في التليفون ده وهي الشاشة، واللي زي ما قلت لك في الاول بتكون بحجم 7.6 انش. مبدئيا هي شاشة كويسة جدا. الشاشة بتيجي بريزوليوشن 1224 في 2700 اللي بتكون اوليد فول اتش دي بلس، تدعم معاك لحد 1 بليون كلر ودي سي اي بي 3 بنسبة 100%. المميز في الشاشة دي انها بتوصل معاك لحد 4000 نتس في المحتوى الاتش دي ار وبتوصل معاك لحد 120 فريش ريت او هرتز او فريم يعني. وزي ما انت شايف البيزلز مش كبيرة للدرجة، هي مقبولة جدا. حتى لما تيجي تقرر تقفل الشاشة فمعاك خيار اولويز ان سكرين او ديسبلاي. لو مسكت التليفون قبل كده هتاخد بالك من الشريط الغريب اللي حوالين الكاميرا او حاجة زي الدايناميك ايلاند بتاع الايفون، ودي بتخليك تعرف ايه اللي شغال في الخلفية، سواء حد بيكلمك او الكاميرا شغالة او تقدر تتحكم فيها وتتفاعل معاها كمان. سماعات التليفون هنا ستيريو ممتازة جدا. التليفون ده صعب تحدد الفئة بتاعته، بمعنى انك ما ينفعش تقول انه فئة متوسطة ولا فلاج شيب، هو كده في النص ما بينهم. خليني بقى اكلمك عن اللي بيقوم بالليلة دي واللي الكل بيعتمد عليه وهو البروسيسور. البروسيسور هنا سناب دراجون 8 جين 3 مع ذاكرة داخلية 512 جيجا بايت و12 جيجا رام. بالنسبة للناس اللي بتتلخبط تفتكر ان 8 اس جين 3 اعلى بروسيسور، فهو لا، ال8 اللي من غير اس او العادي هو الاعلى، بس مش معنى كده ان ده وحش، هو جامد جدا وهيأدي لك الغرض وزيادة وزيادتين كمان. البروسيسور ده بيكون 4 نانومتر وفي اي اس بي وحدة معالجة صور ممتازة طبعا. نيجي للبطارية واللي زي ما قلت لك في الاول انها 5200 ملي امبير. الحلو في البطارية دي وهي الشاحن بتاعها واللي بيجي معاها في العلبة واللي بيكون 100 واط واللي بيقدر يوصل لك التليفون من 0 ل 80% في ربع ساعة، يعني بمعدل 5.5% كل دقيقة و1% كل 10 ثواني. عندك كمان شاحن لاسلكي هنا بسرعة 66 واط واللي هيشحن لك التليفون من 0 ل 50% في نص ساعة، غير انه بيدعم الشحن اللاسلكي العكسي، يعني ممكن تشحن من تليفون لتليفون بظهر الموبايل بتاعك. اللي بيساعد الموبايل هنا في الشحن هو ان اونر حاطه فيبر تشامبر كبير عشان يزود لك من سرعة الشحن. طبعا احنا حاليا في عصر الاي اي، حاجه اسمها جي بي يو تربو اكس وده بيتفعل في مود الجيمنج، وده عشان يديك سلاسه اكتر وصوره
اوضح ويحسن لك من الانعكاسات او الريفليكشنز بتاع الضوء او ميه البحر مثلا. هنعتبر انك ما قدرتش توفر فلوس البرو، فمعاك النسخه العاديه. اولا الفرق ما بينهم 10000 جنيه، ثانيا الكاميرات زي بعض بس السنسور بتاع الكاميرا هنا اصغر واقل حاجه بسيطه. لما تقلب التليفون بقى وتجيب الشاشه هتلاقي الفرق في الكاميرا، واللي في العادي بتيجي بتصميم الهول بانش على عكس البرو اللي بيجي بالشريط كده في انيميشن لذيذ بتتفاعل معاه ويعرفك ايه اللي شغال وايه اللي مش شغال. البروسيسور هنا اقل شويه وهو سناب دراجون 7 جين 3. من ناحيه الاستخدام والمالتي تاسكينج فهو جامد جدا، لكن في الجيمنج هتلاحظ فرق كبير جدا عن النسخه البرو. اتمنى ان يكون افدتك على قد ما قدرت يعني، ولميت لك كل جوانب التليفون وما حبيتش اطول عليك او اقول لك حاجات انت ممكن تكون مش مهتم انك تعرفها، وبرضه مش بحب اطول في الفيديوهات دي. ده كان فيديو النهارده، اتمنى ان هو يكون عجبك. تنساش لو عجبك الفيديو لايك وسبسكرايب، اكتب لي كومنت عن اي تليفون او اي تجميع انت محتاج تعرف عنها اي حاجه وهرد عليك وانزلها في اقرب وقت. وسلام.